Good morning. I'm in my room كيما راكم تشوفوا. رجعت لشامبرتي القديمة، راني في دارنا، راني في الجزائر، Algeria baby. هذه الهودي تاعي كنت لبستها ناحيتك parce que سخانة في الليل. And هذا الدعاء جبته من دبي وبزاف بزاف خرج ليا، مالا لصقته في الحيط. Yes، الدنيا كبيرة. راهو طلع صباح اليوم، نوض بكري، ما باليش علاش نوض بكري، ما قدرتش نكمل نرقد، so نوض قلت بالك اليوم نخرج وربما ندير لكم فيديو. So yes, good morning. And قبل ما تبداو la vidéo، s'il te plaît ديروا لي subscribe و like و I will go down. حنروح دوكا نغسل، نستقهوى، ومن بعد maybe نخرج. ودوكا راهي شتا. شوفوا، كي كنت في دبي كانت سخانة بزاف، mais دوكا راهو البرد هنا في الجزائر. It's very cold. شوفوا شحال مازال الحال، راهي 8. Like seriously، انا اليوم وش نوضني على 6؟ نوض على 6، دوكا راهي 8. Like وش راح ندير في نهاري انا؟ What am I going to do? لابسه هذه الهودي اللي كانت عندي من ما على باليش شحال، I don't know، تبان تاع babies، بصح نحبها because it's so soft. نزيد نلبس هذا parce que انا برد بزاف. نروح نغسل وجهي، حنستعمل سواليس، هذا جزائري Algerian، هذا هو اللي يخرج عليا على بشرتي. This is my skin. I تحسنت شوية parce que كان عندي des problèmes، mais we're good. Let's go eat. قولي hi, this is my sister. Hello. مالي وجهك؟ I look ugly. راني دايرته بزاف يدير الإضاءة. كيما هكا لبسنا باش نخرجو. It is raining outside. يعني مصباح نوريكم باللي it's raining. My background is shit. Yes, ال background تاع my sister is really bad، بصح normal. المهم هذا هو ال outfit. This is a shoes, white shoes, jeans, jeans. هذا كنت نحس عليه سروال. I thought بلي راه عندك. And this is me and my sister. Let's go outside now. يلا برا، يلا نخرج. تصب الشتا برا. دوك هذا الميك اب كامل يتمسح. I don't know كيفاش راح تكون الحالة. كنقولوني هيا let's go. وينك يا بنتي؟ نغلق الباب الشمبوت ولا نخليها مفتوحة؟ Really? Okay. كيف ارمي؟ Let's go. تبيني شابة. Let's go. لا يلا بينا. كيتشمخ تليفوني. Who taught you that? Who said that? Our streets are dirty. شوفوا لهم بركة المياه. نوري. Hello. We bought some cute socks. Raju. تمسي فيها منيتك. Bye bye. Bye bye. إلا تتحب. Love me. I don't want to leave you here. She's following me now. Oh, this is cute. هيا هيا باي باي. مع السلامة طبقي. شوف العودة. Okay, this cat is now like in my house for some weird reason. Stop moving. Stop moving. Like كيفاه حتى القطة هذه تاع الزنقة تاع برا جات لدارنا، like ولات في دارنا. How? Tell me how. Like how? Like how? Voilà راني رجعت للدار. كي خرجت برا my lips they are very dry، يعني صراحة شواربي مع البرد ما ندير هذا في شواربي. فازلين. Focus the camera please, focus, thank you so much. ندير هذا دوكا نقعد نشوف des vidéos في اليوتيوب، ندير هكا شغل cozy stuff like because it's raining outside، يعني دوكا صحات الحالة شوية، mais شغل دوكا وقت تاع ال cozy، ليق شغل هكا hot coffee ولا cocoa ولا tea ولا حاجه كيما هكا، ونشوف نتفرج. Voilà ان شاء الله تكون عجبتكم la vidéo تاع اليوم. متنساوش ديروا لي subscribe و like وتخلوا تعليقات شابه. حبيت ندير لكم فيديو خفيف ظريف، يعني ماشي comme d'habitude، ماشي كيما موالفه ندير. وان شاء الله اذا عجبكم هذا ال style تاع les vidéos نزيد ندير لكم. و bye bye.